إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. سبحان الله. في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. ما شاء الله. يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. ما شاء الله. बहुत खूब. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. سبحان الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله